عندنا صندوق الامنيات. شوكو واحد عنده امنية يسولف بالصندوق قبل تحقق الامنيه. كل شيء. اطلب فلوس، ذهب، شو تريد، شو تريد موجود. انا قبل عبود قبل. يلا. اتمنى 10,000. هاي 10,000. تشوفون؟ هسه لو ادري كان طالب اكثر. قلت لك شو تريد؟ شو لا والله، لا والله. والله يطلب النوم، يطلب النوم. وخر وخر وخر، مو طمع، مو طمع. يطلب النوم. مو طمع. واحد كل واحد مرة واحدة. يلا. نعم. يلا. اتمنى. سولف بيها. اتمنى 25. عينه راحت، عينه راحت، والله عينه راحت، عينه راحت. عوفني عوفني.